يتوب علينا ربنا تاني طلقة من السلاح، يتوب علينا ربنا من غربان الاكتساح، يتوب علينا ربنا يتوب علينا ربنا باسم التحال الفينو والدوني وشعر الغية. اصحي يا دنيا اللعب كبير، حط المكسرة والتفكير، هنزع مهرجان الملك والدار 12 امير. لما نقول تسمع وتشوف اصحى نلعب على المكشوف، هنقول عيلة ابو الحمد ويا غربة الاسم معروف. كل الناس تسمع في صمت، احنا ما نعرفش الخوف. اهدى ومش طالبة مزاولة، انا منطقتي مدينة ودولة. اسحب سيفك وانزل واللي يسندل هو الاولى. اسحب سيفك وانزل واللي يسندل هو الاولى. يا دنيا بس وما تفحيش، غربة نسيت ما بينتهيش. اطلعي برا عن الحدود، بعد الخط ده ما تعسيش. هيخش جيتنا يموت، خش وجرب مش هتعيش. الراجل شدة تبينه ورجولته في قلبه تمكنه. لو يتحط في مصيبة العذاب مش هيخلينه. ولو يعامل 1000 كتيبة اللي طلوا منهم يشحنوا. ولو يعامل 1000 كتيبة اللي طلوا منهم يشحنوا. لسه ما جاش اللي خربشنا، وضعنا في الدنيا معيشنا. الدنيا دي مشينا ودورنا، لا تثبتنا ولا تفتشنا. ما بلاش يا ابني تحضرنا، عمر المدة ما كان ينعيشنا. ركز يا ابني وخد دي نصيحة، عمر الدنيا ما تبقى جريحة. حب الناس علشان تتحب فيها، والايام تبقى مريحة. حب الناس علشان تتحب فيها، والايام تبقى مريحة. اصل الرجولة صاحب اساس، روح بتعيش كل الناس. من غير ادب وماتوا، عزلوا من الدنيا خلاص. في ناس كتير في الدنيا طاطوا علشان بيهم تتباس. يا دنيا فيك الناس اشكال، اللي ما طالش واللي طال، واللي عاش ما عملش حاجة غير انه اتكلم وقال، واللي قطها بالسذاجة ولا مشي صح ولا مشي شمال. طول ما انت عايش فيها تايه مش هتشوف ولاد حنان. يا زمن قاسي استحملوا، هتشوفوا هتجربوا، مش هتلاقوا اي حل غير انكوا تسلموا. القاسي هو بيتسلوا، ابن الناس بيعذبوا، والغلبان قلبه بيطفل كل الناس دي بتركبوا. احلى كلام عندنا يتقال، اسمع سقفة تهز الجول. هنقول جهيد غربان، يعني الحكم على اللي يخون. يا الدنيا ماليها مرة، واحنا حرفنا نعيشها خضارة. هنقول باسم عيلة ابو الحمد، سلام سلاح والناس تتدارى. ولا سكاكين حامية ومسنونة، ولا حتى بنادق او فرد. مهرجاننا هو الزتونة، اسمع سقفة تهز الارض. من غير مشاكل ولا عراك، عمر الكون ما يروح لهلك. لو بايدك موت ضحية، قدرك يا ابني يستناك. اوعى تكلم من البشرية وافتح لما تعمل قدام. ما لو جيت تدخل في متاهة، روحك يا ابني تروح تنساه. كده بايدك رجولتك ماتت، وانت وقفت وخدت عزاها. ما لو معاك في ايدك سلاح، قبل على الناس واتحداها اتحداها. دي ماشية شمال، ذنوب الكون تكفي الجبال. سيبها منا على الأحلام، سيبها مجنون وكله عامل لنفسه قانون. وبكرة يبكي على أحوال. في ناس الملبسة عملوا الحياة ومفاسدة. في ناس الملبسة عملوا الحياة ومفاسدة، وكله بالأول يتزاد. دي ماشية شمال. غربال على الارض جامدة، والخطوة ناس بحساب. العمدة حود ابو الحمد، والدلوع جمل وخطاب. لو كل الناس تتجمع، عمر الراجل ما يهمه. احمد ابو الحمد المدلع، ويا رب تخلي له حمه. اللي انت حكيت واتكلمت، الحكايات عندنا مرفوضة. هنقول حمو ابو الحمد، والبشوات مهند وحودة. بيتنا وعايشين فيه، لو حجرت هنموت عليه. هنقول السيد ابو الحمد، عايشين نتشرف فيه. بالرجولة القلب ده، واللي يقرب يتشاف. هنقول السيس ابو الحمد، ده معلم يابا على حق. غربة ما تجلش لو ثانية، في قلبتها ناس حاجة تانية. هنقول حسن ابو الحمد، سيب الحب ولف الدنيا. اللي انت حكيت واتكلمت، الحكايات هنا مرفوضة. هنقول حمو ابو الحمد، والبشوات مهند وحودة. طب اصحوا يا
على طول صواريخ وهتقلق كل الناس. الديلر حمو الشيخ والشبح حمو عباس، غرب الارض سكنانة هي الام والمكان. هنقول على نصر الشوكر والسيطرة